راح نديرو دندا. الو حبيبتي يقول لك الهضره والمغزل نحن خدمو ثاني. ما عنديش علاقه كبيره ياسر بالكوزينه، شتي المراه العامله. الو واش تخدمي؟ انا عندي صالون دو كوافير وتخافاي سي سوسيتي بريفي، هذيك هوايتي. شغل حبيت نحب الماكياج، نحب دونك تخدمي في شركه خاصه في صالون دو كوافير تاعي، نخدم لي ماري العريس. شتي تكون كاين عروسه هكا، المرأة الجزائرية كل سبا بصنعة، الحمد لله. دوك هنا حبيبتي راح نوجدوا الحشو نتاعنا. جي شوازي اون دام، اون غروند دام. سي فري كو هنا الدند يبيعوه لي بوشي، يبيعوه مفصص ما يبيعوش كامل. الوغ سي تخي بون، اون دام راح نوجدوها، راح تجي تخي جوتوز، راح تجي بيان غريي من الفوق، وفيها حشوة شابة. الوغ الحشوة تاعنا هنا عندي بصل. عندك سؤال قولي سقسي. لا هي مليحه داندا في الريفيون باسكو العائله تتلم، سي فري تكون غاشي دجاجه واحده ما تكفيش داندا فوا بارتو. داندا توك. دونك هنا عندي شامبينيون، عندي لحم مفروم، عندي هنا معدنوس انا دايرته. شوك هذا صغير، راح ندي بول كبير. ماشي غير تبي مدي، تقدري تمدي لي هذا، ديرو في هذا سميو باش تساعدني في الخدمه اكثر. فوالا دوك هنا حطينا بصل، حطينا فيون داشي، حطينا شامبينيون قطع، حطينا ثوم. اكيد تقدر تضيفي خضر واحده اخرى، مي فوالا ليدي اليلا. دوك هنا واش نزيد؟ نحط التوابل. هنا توابل خاصه بالدجاج حطيتها، نخلي الاخر وهنا عندي كوب دو بويون دو فولاي اي دي زيرب. حطي بازيليك، حطي لي زيرب دو بروفونس، حطي اللي حبيتي. فوالا اي نخلطو. ممكن تملحي لي؟ ديري لي ملح. ياكلوا ملح بعضياتنا، هاي اللي جيبها لك منا. انا يدي تملح صح؟ قولي لي تملح. روحي نقول لك انايا فاجي غير ديريها، ديريها كاع وزيدي واحده اخرى شويه باسكو عندي حشو كبير. داكا تخي بيان. وهنا زيدي لي الفلفل الاسود هذا. فوالا فلفلك احلى مليح. طيب يا وهنا راح نضيف له الحليب. الحليب راح يعطي له طراوة. اعطيني كذلك زيت زيتون. انا جاجوت اون ماتيغ غراس لا فيون تاعي، مي اون بون ماتيغ غراس باش ما تجينيش ناشفه هذيك الحشوه. زيدي فازي فازي شويه، زيدي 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 طب ميرسي ربي يخليك. وديري ثاني شويه حليب. فوالا كريم فريش باردون ماشي حليب. استني حبسي نخلط ونشوف. فوالا لا كريم فريش راني راح تعطيها طراوه وما تنشفلكش هذيك الحشوه. انا عندي الدنده راها نقيه وألي فيسلي داكو، بعد راح نوجدوا لها لا مارينات.